بارك مار لك السبح أيها الإله الكريمة يا من هو قبل تكوين العالم في حسن أبيه وظهر في آخر الزمان من العذراء مريم في حسن تحننه وعزائه وبعد كمل بين الناس سياسة وتدبيرا ناسوتيا جاء إلى الصلب والموت والدفن بين الأموات وأظهر بين الناس سرا خفيا لاهوتيا وكمل بموته جميع نبوات الأنبياء عليه وظهرت الأسرار الخفية فيما مضى من الأزمان على يديه تواضع بين الأرضين ذلك الذي يختفي من هيبته الروحانيون ومس يديه الترابيون ذلك الذي يرتعد منه النوريون في السماوات العليا يقدسه المطهرون وفي أعماق الأرض يستهزئ به الكافرون في علو سمائه يباركه القديسون وفي أعماق الأرض يشتمه المنافقون في علو سمائه لابس قميصا من الأنوار وفي أعماق الأرض ألبسه اليهود ثوب الخزي والعار في علو سمائه تسيحه مراتب النور وفي أعماق الأرض نزل كسائر الناس إلى ظلمة القبور في علو سمائه تمدح طبقات طومات العلويين وفي أعماق الأرض استخفت به جماعة يهود المتمردين في علو سمائه هو يعقد التيجان في رؤوس جميع الملوك وفي أعماق الأرض يلطمه على خده غلام رئيس الكهنة وهو عبد مملوك في علو سمائه تسبح كل الألسن الناطقة وفي أعماق الأرض تجري عيون أمه بين اليهود دموعا دافقا في علو
لسمائه، يقدم له التسبيح ولروحه الخالق، وفي أعماق الأرض مريم وأمه فؤادها بالأحزان غارق، في علو سمائه هو يقبل التسابيح من المسبحين، وفي أعماق الأرض قائم كالمسكين بين الكافرين. في الجمعة خلق آدم وسجدت له كل الحيوانات، في الجمعة صعد ربه على الصليب وسمع من اليهود الإهانة، في الجمعة ضيع آدم إكليل الوقار، في يوم الجمعة لبس سيدنا لأجله إكليل الشوك والعار، يوم الجمعة خلق آدم الزمني، وفي يوم الجمعة تألم المسيح الدائم آدم الثاني، في الساعة الثالثة من الجمعة خرج آدم الأول من جنان النعيم، في تلك الساعة أيضا خلصه على عود الصليب آدم الثاني الرب العظيم، في يوم الجمعة لبس آدم وحواء ثياب المجد وشنحا، في يوم الجمعة شنح السيد المسيح ثيابه ورد لهما ثيابهما فلبساها، في يوم الجمعة خدع الشيطان وأبوينا بقوة غدره، في يوم الجمعة طرده المسيح مع كل جنوده وعسكره، في يوم الجمعة أغلق باب الفردوس أمام آدم الشقي، وفي يوم الجمعة فتحه السيد المسيح ليدخل فيه كل متقي، في يوم الجمعة سلمت الحربة للكروبي ليحرس الفردوس من جنس البشر، وفي يوم الجمعة طعن سيدنا وسنان حربة الملاك الحارس انكسر. كل التدابير كولت بالصليب، كل المعجزات أعلنت بالصليب، كل الخلاص صار بالصليب، كل المواهب أوتيت بالصليب، ولأجل ذلك نحن أولاد البيعة المقدسة وأهل الأمانة الصادقة المسيحية، نعترف أن الصليب أصلح ما بين السماويين والأرضيين، الصليب
وافق بين العلويين والسفليين. الصليب خلط جنس البشر بأصناف الملاك. الصليب ارتفعت إمارته إلى منطقة الأفلاك. الصليب أحيا آدم من الموت. الصليب كسر قوة الشيطان وأهلك الطاغوت. الصليب قام في هياكل الأصنام مذابيح. الصليب ستر جميع العيوب والقبائح. ولهذا فنحن نعيد للصليب ونسجد للصليب ونلتجئ بظل الصليب. نسجد كلنا للصليب الذي صار لنا فيه الخلاص. نسجد كلنا للصليب الذي به صرنا إخوة المسيح وورثة أهل الاختصاص. نسجد كلنا للصليب الذي أتتنا به المواهب الإلهية. نسجد كلنا للصليب الذي وافتنا به آيات النور والحياة السنية. نسجد كلنا للصليب الذي صار لنا سلما وأصعدنا إلى أعلى مقام. نسجد كلنا للصليب الذي بين لنا الدين الصحيح ومنحنا مواهب السلام. والآن نطلب منك يا رب الإله في هذا اليوم السعيد والعيد العظيم المجيد الآمر بالسجود للصليب والتكريم لصلبوتك الذي هو كما تدبيرك وسرك العجيب. التغفير بصليبك خطايانا بصليبك. اللهم سامح زلاتنا بصليبك. قنا من سقطتنا بصليبك. أوصل أدراننا بصليبك. طهر أجسادنا بصليبك. ادفع عنا التجربة بصليبك. امنحنا الرحمات بصليبك. استر الساجدين للصليب بصليبك. اخزي وجه المقاومين للصليب بصليبك. من على الأحياء بحسن النيات بصليبك. ارحم المفقودين والأموات بصليبك. أضي لجميع الذين ماتوا بالأمانة الحقيقية وأودعوا القبور بصليبك. أسكنوا بين القديسين في بحب في بحابح النور
بصليبك أقمنا نحن وأمواتنا المؤمنين من جانبك اليمين. بصليبك احشرنا مع جميع الأبرار وزمرة السليحين. بصليبك اجعلنا مستحقين أن نمجدك ونسبحك مع أبيك وروحك الحي القدوس الآن وكل أوانين وإلى أبد الأبدين آمين. برحمه.